السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. كلياتنا بنحب الكيك السادة مع فنجان شاي، وأهم شي يكون كيك طري منتفخ أعطي طعمة طيبة من جوا، ما طالعة أي ريحة للبيض فيه. بدنا الكيك يكون ناجح معنا ونتبع وصفة نعملها دايما وتضلها ناجحة معنا. وهالوصفة اليوم حنعملها بالفيديو، وصفة كتير حتعجبكم بكل الخطوات والتفاصيل ليطلع معنا كيك طيب كل مرة يعجبنا ويعجب عيلتنا. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش. دايما قبل ما نبدأ بتحضير الكيك بنحضر القالب أو الصينية، بنمسحها بشوية زبدة ومنرش طحين بعدين، وبننفض أي طحين زايد عليها، وهيك بتكون جاهزة عنا وبنحطها على جنب. هلأ بدنا نبلش بالكيك. بيلزملنا 4 بيض بحرارة الغرفة. بدنا نضيف على البيض ملعقة كبيرة من الخل الأبيض، بتشيل أي ريحة من البيض وبتخلي الكيك يرفخ أكتر، وما تاكلوا هم ما بتطلع ريحتها أبدا أو طعمتها. وبدنا نضيف عليهم ملعقتين صغار سكر الفانيليا. بنصحكم كمان البيض تستعملوا بيض جديد، يعني ما يكون كتير قديم، بيعطينا نتيجة أفضل كمان بس نخفه. هلأ بالخفاقة الكهربائية بدنا نخفق البيض لمدة 5 دقايق، وإذا كان يدويا بياخد وقت شوي أكتر. معيار عنا هو إنه نوصل لهيدا القوام الكريمي، بدنا قوام كريمي للبيض. هيدي أهم خطوة حتى يطلع الكيك أبيض عنا من جوا ويرفخ بشكل منيح. بعد ما نوصل لهيدا القوام هلأ بدنا نضيف كوبين من السكر. كمان السكر والبيض خفقهم كتير ضروري بالكيك، يعني أهم شي نحنا نخفق البيض نرجع نخفق السكر مع البيض. السكر والبيض بدنا نخفقهم تقريبا من 2 ل3 دقايق حتى نحس انهم هيك كمشوا على بعضهم، ونحس انهم اخدوا قوام كريمي حلو. وهلأ بنخفقهم متل ما قلنا لمدة 2 أو 3 دقايق حتى هيك يندمجوا بشكل كامل. وبعدين بدنا نضيف عليهم الحليب. بيلزم لنا كوب من الحليب السائل، طبعا يكون بحرارة الغرفة مش بارد، بالإضافة لكوب من الزيت النباتي. وأكيد السكر والحليب والزيت والطحين كلياتهم بدنا نقيسهم بنفس الكوب، ما بدنا كل مكون بكوب شكل حتى ما يختلفوا معنا المقادير. كل شي بدنا نقيسه بكوب واحد. نغفقن شوي مع بعضهم، يعني ما بدهم وقت كتير. هون خلص نحنا خفقنا أول شي البيض والسكر، بس بدنا المكونات تندمج. وهلأ عنا 3 أكواب من الطحين أو الدقيق بدنا ننخله. لازم يكون منخول عنا بالكيك حتى يعطينا قوام سلس أكتر ومتجانس أكتر. ننخلو بهيدي الطريقة، وطبعا انتو فيكن تنخلوه على جنب، ما ضروري هيك فوق الكيك، بتنخلوه على جنب وتحطوه بوعاء وبعدين بتضيفوه على الكيك. وبدنا نضيف عليهم ملعقتين صغار من البيكنج باودر، كمان لازم يكونوا منخولين مع الطحين. والطحين ما حطيت كل الكمية، منحطها على دفعتين. وكمان خطوة كتير مهمة بعمل الكيك، مجرد ما ضفنا الطحين على الكيك ما بدنا نشد بالخفق. كل شي شد بالخفق كان قبل حتى نخفق البيض والسكر مع بعضهم والمكونات يلي منا جافة. مجرد ما ضفنا الطحين بدنا نشتغل على مهلنا. حأخفقه بس شوي صغيرة، أول شي بالسباتولا حتى ما يتطاير الطحين، وبعدين بالخفاقة الكهربائية بس شوي، يعني يا دوب بس هيك يندمجوا مع بعضهم، ما يكون في تكتلات كبيرة. بوقف الخفاقة دغري. كل ما شدينا بالكيك على الطحين بصير الكيك بيطلع معنا قاسي أكتر، وهالشي ما بدنا إياه. فبس بدنا الطحين يندمج مع باقي المكونات. ننخل الدفعة التانية من الطحين وبنرجع منعيد نفس الخطوة. شايفين كيف مكونات كتير بسيطة وكتير سهلة ودغري بتجهز معنا، يعني ما بدها وقت كتير، وطريقتها وخطواتها هيك بسيطين منهم معقدين، وبتجهز معنا الكيكة. خليط الكيك بيكون هيك متجانس وحلو. شايفين كيف هلأ بالملعقة شوي هيك حركتهم مع بعضهم، بس أكيد ما حنتركن هيك لأنه في تكتلات كبيرة. بالخفاقة هيك ثواني صغيرة كافية إنه تشلنا أي تكتلات. شايفين كيف صار القوام متجانس وسلس مع بعضه، صار جاهز عنا، ما في داعي نخفق أكتر حتى ما يصير عنا قاسي الكيك أكتر. وهيك خليط الكيك السادة بده يكون مش رخو كتير ولا كتير تقيل، هيدا القوام ممتاز. وهلأ صار جاهز عنا لنحطه بالفرن. شفتوا ليش بأول الفيديو قلت انه احسن نحضر القالب قبل ما نعمل خليط الكيك؟ لانه دغري لازم نفوت خليط الكيك ونشتغل فيه، ما نتركه برا. فمنكون جهزنا القالب اللي عنا ودهناه بالشكل المطلوب وجهزناه، وما بياخد معنا وقت. دغري منصب الكيك بصير جاهز يفوت على الفرن الحامي.
هلأ بهيدا الوقت بدنا نكون محميين الفرن على درجة حرارة 180 مئوية. منفوت قالب الكيك على الرف الوسط، والنار بدها تكون بس من تحت، ما بشغل النار من فوق، النار بس من تحت على الكيك. بهيدا المقاس بتاخد معنا تقريبا 40 دقيقة بالفرن. ممكن تاخد معكن 35 دقيقة في حال نوع الصينية غير، بفوت حرارة غير، يعني تفاصيل كتيرة. بس أكيد بدكن تخلوا عينكن على الكيك لأنه ممكن يجهز قبل بوقت. وبس نفوته على الفرن بعد 10 دقايق تقريبا منخفف النار، ما منخليها قوية، منخففها حتى ما يستوي معنا بسرعة وما يكون مستوي من جوا. منخففها ومنخليه يستوي على مهله. وإذا مستعملين كيك قياسه أصغر بياخد حتى 50 دقيقة. كل هالتفاصيل حأكتب لكم إياها بصندوق الوصف أسفل الفيديو. وكمان ممكن ما تحتاجوا إنكم تحمروه من فوق، وممكن تحتاجوا إذا عبالكم لون زيادة، يعني ممكن ياخد هيدا اللون بس من النار اللي من تحت على الحرارة اللي بالفرن. وممكن ما ياخد، تحسوا إنه أصلا عبالكم تضيفوا شوية لون، ساعتها بتطفوا من تحت وبتضووا عليه شوية من فوق حتى ياخد لون، وبتطلعوه من الفرن وبتقلبوه بس يدفى شوي وبصير جاهز للتقديم. في ناس بتحب الكيك الساخن دغري أول ما طالع من الفرن، وناس بتحب تتركه حتى يبرد بحرارة الغرفة. قولوا لي انتو شو بتحبوا. أنا بحب الاتنين، بحب ذوقه ساخن وبحب ذوقه بس يبرد بعدين، الاتنين طيبين. طبقوا الوصفة بكل التفاصيل والخطوات اللي ذكرناها، وإن شاء الله حتحصلوا على هاللون الأبيض من جوا وهيك هالقوام المرتفع عنا. طعم كتير طيب، ما في أي ريحة للبيض عنا، كتير كتير ناجحة الوصفة، هيك بسيطة وسهلة وبتعطينا كمية منيحة وطعم لذيذ. وكمان بنصحكم انه ما تستخدموا قياس اكبر من القياس اللي انا مستخدمته بالفيديو للصينية، حتى ما تطلع معكم الكيك رفيعة مثل البراونيز. انتو بدكن اياها منتفخة. وفي حال كمان بدكن تستعملوا صينية اصغر حتى تخلوا الكيك اسا مرتفع اكتر، اكيد بيزبط. وانا مجربة بكتير قوالب وصواني، بس الفرق انه بده ياخد وقت اكتر بالفرن، يعني بياخد حتى 50 دقيقة ل 55 دقيقة. بتخلوا عينكن عليه حتى تشيلوا العود الخشبي يكون نظيف من الكيك. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. حاكتب لكم كل التفاصيل بصندوق الوصف اسفل الفيديو. بتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.